حباقي في حبيبه يا اغلى من روحي وثني سكت الحباقي في حبيبه يا اغلى من روحي وثني يا حنينه وكل طيبه يا ربي خليك يا قبل ما تدخل بوسي يعني انا وهي عم نقول ايه يا رب ما تعيط يا رب ما تعيط هي غالبا بتسمع صوت النغمه بتاعت الاغنيه دي بتنهار فاحنا عاملين ايه يعني نقول ايه طب هنغنيها لانها شعبي طب هنغنيها واحنا فرايحي ما كنتش اعرف الحقيقه انا قبل التصوير حلقه على طول قالت لي ان هي بتتاثر قبل الاغنيه دي مجرد ما المزيكا بس تشتغل يعني انا ما قدرتش اكمل بروفا مع الشباب خالص لا قلت لها امسكي نفسك بقى نفسي والله العظيم بالعافيه على قد ما هو احسن يوم في عمري عشان عندي ابني بيعدي عليا اسوأ يوم في حياتي عشان اغلى حاجه عندي وفي حياتي مش موجوده معايا الحياه بتقول ان احنا اللي بنحبهم نفتكرهم واحنا متبسمين واحنا بندعي لهم واحنا شايفين الحاجات الحلوه اللي فيهم والامتداد اللي فينا لا ان شاء الله تعيشي وتفتكري مامتك دايما وانت مش بتعيطي يا حسن مكان احسن بكتير